زير وابن عمه إبراهيم 38 ساعة من الحصار تحت أنقاض منزل جرفته السيول. لكن وزيرا لن يرى والديه وإخوته بعد الآن، فقد قضوا جميعا تحت منزلهم الذي طمرته الفيضانات في ساعة متأخرة من الليل. لم يتبقى لوزير اليوم سوى ذكرى أليمة لن تبارح مخيلته، وهذا العم المختنق بعبراته. يومين جالسين تحت البيت، وهذا فقد أبوه وأخوانه، وهذا برضه فقد أخوانه وأولاد أخوانه وأخوانه. مدينة ابتلعتها المياه وسكان أصابهم الهلع الذي تستطيع أن تقرأه في عيني جنات، الطفلة التي تبلغ من العمر أشهرا فقط. اليوم أفاق الناس في حضرموت من هول الصدمة، وبدأوا يبحثون عن قتلاهم ومفقوديهم. بعض الأسر راحت كلها ماتت، في بعض مفقودين، في بعض يعني ما نعلم وين، في بعض جاتنا أخبارهم بأنهم في وادي ثاني، الله أعلم. الآلاف من المباني الطينية التي تتميز بها حضرموت لم تصمد أمام الأمطار الغزيرة في مناطق الوادي والصحراء، وهو ما أدى إلى ارتفاع حجم الخسائر في الأرواح والممتلكات. عمليات الإغاثة التي تقوم بها الحكومة لم تستطع تدارك الكارثة بسبب قلة الإمكانيات. المواطنون طالبوا بالتعجيل بالإغاثة إلى المناطق التي عزلتها المياه. الآن بدأنا بانتشال الجثث وهي في أماكن متعددة، وهذا يتطلب إمكانيات كبيرة جدا. وتتوقع وزارة الصحة اليمنية أن تكون مياه السيول والفيضانات سببا في تفشي الأمراض والأوبئة في المحافظة خلال الأيام القادمة. هذه المياه الراكدة ممكن أنها تنقل الأمراض بحيث أنه ممكن يتوالد فيها البعوض ويتكاثر فيها، فستقوم الوزارة برش هذه المناطق وتوزيع الناموسيات ومضادات الملاريا. وبينما تستمر عمليات البحث والإنقاذ في المناطق المتضررة، تبدو حضرموت بحاجة إلى إغاثة أكبر. الأبواب فقط بقيت شاهدة على الكارثة، أما المنازل فقد أزيلت معالمها كما أزيلت معالم غيرها من المنازل التي جرفتها السيول. مأساة كبيرة، لكن السؤال المهم: هل ستجفف هذه المناطق دموعها وتحاول إصلاح ما خلفته الكارثة؟ أحمد الشلفي، الجزيرة، من مديرية ساه بحضرموت.